ولا خليني اساعدك شوي عشان تخلصي بسرعة، بلاش ما تقعدي للعصر وانت عم تمسحيهم. لا معلش يا عيني، ريحي لي حالك انت. اللي لازم يعاونوني ضرايري مو الضيوف. بس خزيت العين وما شاء الله، وحده صارت مديرة مشغل والثانية محنيت لي ايديها مثل العروس. الله يبعث لك حما، شو بتنقي؟ جاية لعندك، طولي بالك شوي جاية. امتى ست الحسن؟ امتى؟ وعلى شو عم تتناوقي؟ شفتي صباح؟ شفتي مين بيضل عم بيتناوق بهالبيت وبده يعرف كل شيء عم بيصير؟ شكلها عادة بهالدار. لا حبيبتي مو عادة، ام معروفة عم تحكي مع مرت عمي بموضوع بيهمني كثير، وانا ناطرة لحتى اسمع شو جوابها. بالله؟ واذا اجيتي وعاونتيني شو بيصير لك؟ لازم تضلي واقفة وعم تناظري؟ أمار، اعتقيني لوجه الله تعالى. ها، واذا في شغل اتركي من ايدك، اتركي يا اختي، انا بجي بكمل كل شيء براسي. ولك اتركيها يا شيخة، مش شايفتيها شلون؟ تاركتها، شايفتيني رابطتها؟ لك اخ بس اخ، هالبيت اصلا صاير مثل حارة كل من ايده له. ليش يا كمار؟ ما شاء الله عليكو، شو بدكو احسن من هيك؟ عايشين احلى عيشة، 3 نسوان راكدين ورا رجال مش ناصصهم، ولك مهبلكو. انبسطتي ست كريمة؟ انبسطتي؟ هي صرنا مسخرة للست صباح.